في صفحات التاريخ رجال لم تصنعهم الصدفة ولم ترفعهم التيجان، بل صنعتهم المحن وخلدهم العدل. رجال حين حضروا تغير مجرى الزمان، وحين رحلوا بقي أثرهم حيا في الذاكرة. ومن بين هؤلاء يبرز اسم لم يكن مجرد قائد، بل كان قصة أمة كاملة في زمن تمزقت فيه الأمة وتفرقت الرايات، وكانت القدس أسيرة خلف الأسوار. ولد في تكريت طفل اسمه يوسف بن أيوب، لا يعرف أن القدر يخط له طريقا سيغير به وجه التاريخ. نشأ هادئا بعيدا عن طلب المجد، وتعلم في دمشق على يد نور الدين محمود أن النصر لا يصنع بالقسوة بل بالعدل، وأن السيف بلا إيمان لا يصنع أمة. وحين انتقل إلى مصر وجدها غارقة في الفتن، فاختار الإصلاح قبل الحكم، ووحد الصف قبل أن يرفع الراية، حتى سقطت الدولة الفاطمية وقامت دولة جديدة أساسها العقيدة والنظام. ثم أدرك صلاح الدين أن تحرير القدس مستحيل وأمته منقسمة، فخاض أصعب معاركه، معركة توحيد القلوب، فجمع مصر والشام والحجاز تحت راية واحدة، وصبر سنوات يبني القوة وينتظر اللحظة، حتى جاء يوم حطين، اليوم الذي احترق فيه غرور الصليبيين تحت شمس حارقة، وسقطت هيبتهم وسحق كبرياؤهم، فانفتح الطريق إلى القدس، المدينة التي دخلها صلاح الدين لا منتقما بل رحيما، فعفا حيث توقع الناس الدم، وحمى المقدسات وصان الأرواح، ليصنع نصرا أخلاقيا قبل أن يكون عسكريا. وحين اقتربت نهايته في دمشق، لم يوجد في بيته ذهب ولا قصر ولا متاع، بل سيرة رجل انتصر على نفسه قبل أن ينتصر على أعدائه. فبقي اسم صلاح الدين الأيوبي خالدا، شاهدا على أن أعظم النصر هو أن تجمع بين السيف والعدل، وبين القوة والرحمة، وبين التاريخ والخلود.